السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ازيكم يا احلى متابعين في الدنيا، عاملين ايه؟ النهاردة الفيديو بتاعنا عبارة عن جولة سريعة كنت فيها في أحد النوادي الصغيرة اللي موجودة في المدينة بتاعتنا. بس بصراحة هو اكتشاف، لأنه على فرع من فروع نهر النيل، وهدوء ومع منظر جميل، منظر المية مع منظر شوية خضرة، مع جامع جميل كان موجود على الضفة التانية من فرع النهر ده. فكان بصراحة جميل. وكان تصادف وقت وجودي هناك أذان العصر، فصوت الشيخ كان جميل. وكمان تصادف إن زي ما تكون الشمس كانت عمودية على المسجد، فبقى المسجد عامل ظل له على المية، فكان بصراحة المنظر رائع. فنصيحتي ليكم النهاردة إن اللي نفسيته تعبانة من أي حاجة أو عليه ضغط نفسي من أي مشكلة، وطبعا ما أكثر المشاكل، يعني ربنا يبعد عننا جميع المشاكل، أو اللي نفسه يغير جو هو وولاده، أو هو وأسرته يعني، وفي ظل الكورونا ده مش عارف يروح فين، يدور على مكان من المواصفات ده، يكون فيها منظر جميل، سماء خضرة مية، ويكون فيها هدوء، ما يكونش فيها زحام. وبالتالي يقلل من يعني احتمالية إن الله يعني لا قدر الله يصاب هو أو أسرته بأي حاجة. ربنا يبعد عننا جميعا الوباء والبلاء يا رب العالمين، آمين. الأول مرة بقى يشوف القناة بتاعتنا، ما ينساش السبسكرايب واللايك والشير، وما تنسوش تفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. أشهد أن